هذا حجي طه حبيب قلبي. لا والله. تخيل ابراهيم. استاذ جعفر. حجي. بابا. ايوه عشتيني هي نصرة ابو اللحم. ابو جعفر. عين. علي الهاشمي هاي تدري لك. ثلاثة زلاطة. لا ثلاثة زلاطة. مو ثلاثة طماط. اقول لك ثلاثة زلاطة ولا اثنين اسوي؟ خلي وياها بصل. بصل وياه. بعد ما طه الله عليك بعد ما اتحمل والله.